اهلا اهلا اهلا. Fouzia. Merci, merci, merci. Ça va mieux, ça va beaucoup mieux, Fouzia. Ah, ça fait غنسيني كاع بان لي هذاك الشيء اللي بان لي غنسيني. Sitio, tout le monde va bien. خويا مراد ça va. الحمد لله دي جي غوست، الحمد لله tout va bien. الوغ سعيد كما قال لي عنده ساعه حيت عنده بروغرام شويه شارجي، مازال عنده شي حوايج اخرين ما يدار. ضحكي مزيان. اي دونك غنزيدو مع واحد السطيفي ستوديو. سي مراد تحياتي تحياتي سي السطيفي، الله يودي. السلام عليكم شيخ مراد، un grand salut à monsieur Saïd. Oui, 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 un grand salut. سي طارق، اهلا سي طارق. alors نشوف هنا فينا هو سي سعيد موسكير، ضروري يسمعنا شي حاجه بليز. اوكي يلا قولوا لي شنو بغيتي، حيت قبل من الاذان قبل ما يهرب. Je savais pas que tu étais un grand chanteur. او منين اخويا طارق منين؟ انت راه بديت تغني ناض البرد، راك انت عارف ما عادش ما حسيتي والو بمحمديه. راه انا اخويا راه انا. الوغ فين سعيد؟ سعيد si tu es là tout de suite on va poursuivre. سعيد فينك السي سعيد؟ ها هو سي سعيد دابا. اجوتي سي دابا يعني. ها موجود. هو الزاز. موجود. سيدي تبارك الله عليك. شوف انا باش عمرك على القرص تلقاني ما تخممش. شوف كنت عطلتي شويه، قال لك اسيدي مراد تو ان بون شونتور وداك الشيء، شويه كنت عطلتي المهم مشات تبارك. شوف. انا ملي غنيت يا مراد مشات لي البلاصه مشات. اديو انا حسيت فاليز. براسي مصدور. مشات لي البلاصه اديو انا اخويا فاليز. شكراً. الو غادي نتعلم دي جي جوست. مرحبا غادي نتعلم اخويا باش نولي انا انيماتور. شوف شوف عارف بالي شو كيدير، شو كيدير، حيت انا لا واقيلا هادشي هادشي. لا. الو كاين ملي واحد دخلت اللحظه في حياتك اللي بغيتك تعلق لي عليها، بون لي شونسون وهذا وهذا، ولكن واحد اللحظه بالضبط هادي. الله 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 الله، هذه من أحسن اللحظات اللي في حياتي. أحسن اللحظات في حياتي كاين هذه. زعما اللي معمرني ننساها. زعما عرفتي شنو هي هذا الوسام هذا اللي تعلق عند عبد ربي، والكلمه ديال سيدنا والله يشافيه لنا يا رب العالمين. هذه مناسبه عاوتاني باش نزيدوا اكزاكتومون. الدعاء. اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يا رب العظيم. اللهم اشفيه لان عزيز علينا وعزيز على المغاربه بزاف، والعمل اللي كيقوم به راه جبار كبير. يا ربي تشافيه لينا يا رب اش العظيم. اش وهذا الوسام زعما شي حاجه كبيره يا خويا مراد. راه ما يعجز اللسان عن الذكر هذا. في من فكرتي في هذيك اللحظه بالضبط سعيد؟ فاش ملي وسمي. ملي كان شنو اللي بان لك بين عينيك؟ واش بان لك حياتك بين عينيك؟ بان لك شي شخص هو حتى بالضبط؟ بالك وبان لي وصل. انا كنت باغي نهضر. تخيل معايا اش قال لي ملي وصلت عنده سيدنا. اول حاجه قال لي كيدير سبيل لاباس عليه. سبيل هو ولدي سبحان الله العظيم، واه الاسم مانيفيك. بحال كيدير سبيل لاباس عليه. صافي عجزت ما قدرت نقول والو. ملي قال لي كيدير سبيل صافي عارف الاسم ديال ولدي وكل شيء. انا ما واو قدرت نقول والو. صافي الدنيا انكرويابل. وسابين عندي ولدي تزاد تا هو لويت بحال مولاي الحسن. تزاد شهر 5 لويت داكور. سايب. لا ميم شوز مع مولاي الحسن. ميم قالت شوز بحال قالت مولاي الحسن. قالت لك فوزيه، قالت لك اش غادي يفكر في ذاك لو مومون، راه قلبه غيسكت. لا لا بصح راه الحمد لله كيعطيك الحنان. سيدنا عنده واحد الحنان زعما في الصوت ديالو في الاستقبال ديالو. زعما هذا المومون هذا لو مومون عمرني ننساه في حياتي. لان ملي عيطوا لي قالوا لي راه غادي توسم. سيتي واحد الحاجه واحد الفرحه اللي ما نعسش ديك الليله. راه ما نعسش. تيقتي بعداك ملي قالوها لك بيان عيطوا. سور الله وديك كيهضر معك التشريفات الاول او السيما ما يمكنش ما تشيخش بانك راه غادي توسم. وكنا توسمنا انا وذاك الليله غادي انا وسعد المجرد. انا وسعد وغادي ديك الساعه اونصومبل. آه. سعد والدوزي
كنا حنا بثلاثة زعما مشينا، وزعما كانت واحد اللحظة رائعة وجميلة جدا اللي فرحنا بها. وهذا راه ماشي، راه الناس خدمنا، هذاك ما الشيء اللي نكذبش كاين. عليك. نعم. راه 30 طون دو كارير وحنا كنخدموا، كنديروا ديك الابتسامه للناس، كنديروا الالحان، كنغنيو، هذه عجباتهم، هذه دارت سوكسي، هذه ما دارتش. انا دابا عندي واحد 13 او 14 البوم، اللي كاين كل البوم فيه 10 او 12 شونسون الى اخره. كاينين دي سينجل عاوتاني اللي يلاه خارجين اللي كنديروهم زعما كاينين دي شونسون اللي درنا بوغ لونيسيف، لي شونسون بوغ اللي درنا بوغ لي زونديكابي، دي شونسون اللي درنا بوغ السيدا، سيداكسيون، كاينين زعما اي حاجه خدمات والا كنكونوا كنخدموا، اي نعم. حاجه دات والا كنخدموها ان شاء الله. لا بيدا، لا هذه بيدا، لا بيدا. اي سي بيل، Oh la vida me donne des ailes، ليلي ليلي معانا نساو صداع الراس، معانا نعيشو لاباس. هذه لا بيدا اخر دي شونسون اللي درت، هي هاد لا 1 بيدا مليون، اللي 1 مليون دو في سور يوتيوب. لا لا اكثر. هذه بون، دابا تكون فاش خدات هذا قديمه، هذا فوتو. قديمه، هاد اميليون آه. عندك، اميليون قديمه تكون شي 3 مليون بحال هكاك ولا. مانيفيك مانيفيك شوف، فورميدابل. ماشي 3 مليون، وغادا دقة دقة خويا، ما كاين لا على 80 لا 90. 3 مليون ديال والله الفري ديال بصح. دقة دقة إلا باغي توصل. وصلت كنمشيو حنايا كنديروا شي حاجة اللي باينة، الحمد اللي لله. مستعنيت غادي، اللي شافوك عباد الله. ملي كدير شي حفل كتحضر، كيبان لك راه واحد كيتفرجوا فيك واحد 100,000 جات باش تشوف بسعيد او باش تشوفوا. هذا هو المهم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وهذا الشيء كله تتكون رضات الوالدين حتى هي كاينة، تتعاون. كاين ربات الوالدين، ربات الوالدين اخويا مهمه بزاف بزاف هذا. بزاف. ربات الوالدين هي راه كما قلت لك. شوف الباب، الباب اللي كيتحل لك بحال هكاك راه هو رضات الوالدين، الباب بيان سور. الزوين والحياه السعيده والحياه الجميله. الشيء ملي كتكون راضيه عليك الام ديالك والاب ديالك وراضيين عليك، والله اخويا مراد ما تخيب. داك لان الشيء اللي كاين. الانسان، انا بعض الخطرات، شكرا خويا سعيد، انا بعض الخطرات الانسان دي جي جوست، الانسان كنثيق فيه، تنثيق فيه ملي كنشوفو مرضي. هذاك الشيء اللي كاين. على قوة الله اكبر، ها هو هذا العش داك الشيء اللي العجيب. كاين. كنثيق فيه زعما. كاين الانسان اللي كتشوفو مرضي، مم. والله اخويا مراد كنثيق فيه اوتوماتيكمون، كنثيق فيه. الحمد ما لله. كنشوفو مرضي كنثيق فيه. عرفتي علاش؟ مم. لان كنعرفو راه ما غاديش يخسر لك، وكنعرفو راه داك السيد مم. خاصك تثيق فيه. لانه شوف اش داير مع امه، اه. ذاك رضات الوالدين اللي مع امه، راه غير ثيق فيه. راه بصح واحد بصح. الانسان اللي غادي يكون بخير وعلى خير، هذا تقدر تثيق فيه. سعيد، انا منين بقيت نشوف لي تيتر وداك الشيء، وانا عرفتك كويري وعرفتك. انا خديت لي تيتر جايه معك. انا بحال بان ليا انت تي انسبيري من الكره، من ماتش ديال الكره جايه. دقه دقه. ديما آه. كاين. دايره. ايوا آه. ايوا. آه. ما تفهمناش شي باس هذه آه. ما كملاتش. نايضه شي ماتش سخون. الشوفه الكارديان بوت. علاش ما عطيتينيش الكره؟ دونك واش نيت سعيد؟ سعيد سي انسبيري آه. من الفوتبول. اللي ما تسالك، هاد اللعيبه زوينه، هاد القضيه اخويا. شتي بعدا نقلب على هاد القضيه هادي زوينه، و هاد التونسيه هادي. المهم. لا لا، اليوم غادي ندير شي بحث سري بانني راه كانت كره القدم في الدم، وهذه كره القدم هي اللي خدت انسبيريت باش درت هاد لي شونسون هذا. بوتيت يقدر يكون فري اخويا. اكزاكتومون. وشوف اليوم تحيه كبيره اخويا مراد. اليوم تحيه كبيره سميتو الفخر الدين. بقيت اييه. كنسمع، راك عارفني كنسمع الله انا. يا ودي. سمعت كنسمع علماء مصر اييه. وبديت كنسمع خويا فخر الدين دوز واحد لا شونسون. المخرج ديالنا عبد مم. الصمد دوز ديك انا معاك، انا معاك، انا اييه معاك. سمعتو ديما ديال سمعتها. ومن بعد غادي نهضروا على قاد الملح مع السي واش نسمعوا فيه. جوستيمون سيمون. انا بديت كندار انا معاك،
وي فخر الدين هو يقول لي، قال لي صامت، قال لي راه عرفتي هديت لك هذه الاغنيه انا معك فخر الدين. آه. ويقول لي حتى حيد عليا انا سعيد مسكين كنعرفو غير ساقو في كتافو هربان مع الله صافي ما راه كان يدير سمع... صافي. والله سمعته اليوم نيت. سمعتيه؟ انا كنت مسمع، راه ديما كنتفرج في هذا اللايف هذا ديالهم علماء مارس. آه. لان كتعرف بان آه. اشنو واقع علينا في الكره، وفخر بصح. الدين آه. ديما مقصر بيا. فخر درنا الدين ديما مقصر. درنا واحد الحلقه مع فخر الدين، متنا بالضحك مع عرفتي شنو هو؟ الوغ مع ليماج الاولى، الصوره الاولى اللي هو يلاه جديته وانا لابس هذاك الطربوش، لابس واحد الطربوش كنت ندوز به، ويقول اه لي عرفتي ضحك، عرفتي قلت ليش داكشي؟ قال لي بنتي لي بحال دوك تيمثلوا في اللي مثلوا في وجع التراب، داير هذاك الطربوش مع الدخله، وانا نقول له شوف راه حيت لا عليك. يعطيك، لا يعطيك ديك الساعه ما تخممش عليه تا هذا هاي هاي. تا هذاك الشيء. لا تسطي تا عرفتي شكون هو فخر الدين، عنده الهضره في هنا في الفم ديك الساعه وتحيه كبيره لفخر الدين لان عطى بمعنى الكلمه كرون جوور ديال بصح كما قالوا هذاك احمد. ولكن الناس تسالوا بزاف على على الموضوع ديال قاد قد المالح. ملح. زاد المالح اغنيه كما كتعرفوا ديال ماما ماما اللي داروا اغنيه ماما ماما اللي آه. تخالفت بهاد دارت سميت لا شونسون اللي دار. آم، كاين اون بارتي آه، ديال لا شونسون ديك لا شونسون لا tout لا de لا suite. لا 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 Ah, لا exactement, دونت لا جوا. exactement. Ah, دونس لا جوا هي ماما ماما حنا ah, كنعرفوها. دونس لا جوا سي ah, ماما bien ماما، sûr. ماشي انا اللي قلتها. دي سبيسياليست اون فرونس اللي خداو هاد الموسيقى Ah, داروا الكومباريزون، اللي ماشي انا اللي اختاريتهم، المحكمه الفرنسيه اللي اختارت وقالت لهم هاد الاغنيه راه هي ماما ماما على ما قلت والو. ah, اكسبير اللي خداو الاغنيه وقالوا سميتو خداو الاغنيه mm, وخداوها وقالوا راه سي منقوله على ah, 100%. ah, انا ما قلت والو، دونك بقى فيا الحال لان mm, قاد هذه الاغنيه من غير استشاره ديال عبد ربي لهذه الاغنيه ديال سعيد المسكين. mm. آه، بوكيت السيمون شكرا في هذه الأثناء حان أذان العشاء. شكرا خويا بوكيت السيمون الله يجازيك بخير. احنا هذاك دابا غادي هذاك ثاني الشيء، داك الشيء اللي داك لما الشيء اللي يتقادوا الصفوف. الوغ قال لك سمعنا غادي دير اغنيه مع اسماء المنور، واش بصح؟ لا ما كايناش، ما كنا غادي نديرو انا اسماء عزيزه عليا، اسماء بزاف تبارك الله، الصوت الجميل، لا بريزونس في لاسين تبارك الله احسن حاجه. ومن الحلم ديالي بيان سير نغني مع اسماء المنور شي ديو، الله ودي ماذا بيا نغني مع ديو مع اسماء المنور. لكن دابا كاين واحد ديو مع السي مهدي اللي غادي يخرج في القريب، حنا غنسجلوا ليه الكليب. غادي تكون واحد المفاجاه، واحد السيل جديد. ناس الخميسات تحية لك أحمد ألاكي، ناس الخميسات تبارك الله عليكم ونعم الرجالة الله يعطيكم الصحة. دونك الديو اللي غادي يكون هو مع السي مهدي القريب إن شاء الله. سعيد est connu par son grand cœur avec ses voisins, avec les pauvres et les faibles. هو سعيد راه القلب الكبير هذه درناها خويا مراد زعما ما خاصناش نقولوها، ولكن كنقولوها عرفتي علاش؟ باش كنزعموا الناس حتى هما يخدموا. انا درت بزاف ديال كما كنقولوا شاركنا في ديال كورونا، هذاك الصندوق ديال كورونا bien sûr. شاركنا فيه بمعنى الحمد الكلمه. لله. شاركنا في التوزيعات ديال سميتو ديال القفات. انا اختاريت مدينه تيزنيت ومشيت زعما صيفط شاركت في هذيك المساله ب 100 قفه. داكشي اللي قديت عليه اخويا. المهم خويا مراد هذه كتقال باش الناس يزعموا. حنا Ouais. بغينا وصلنا لهذا لوكا باش ماشي تقول حنا تقول اسيدي غير قول Ah, الا تقدر تعاون. والله الا غير قول، ah, انا معك غير قول وعاون. قول وعاون، exactement. عرفتي علاش؟ باش غادي تشجع واحد اخر حتى هو يقولها، غادي يقول غير قالها غادي نمشي نديرها حتى Ah, انا اسيدي. ماذا بينا ah. غير قول. الله راه الله قال لك سرا وعلانيه، Ah, إذا تصدقوا سرا وعلانية. وديرها سيدي حتى علانية. أنا المهم عندي
بغيتي دير شي حاجه سير اخويا قولها وخدم مع راسك وصدق لي انا واحد اخر غادي يشوف يقول فلان دارها غادي نزعم انا علاش ديرها حنا هذيك Ouais. الحساسه باش حنا انا العام كامل لا اخويا مراد Ouais. العام كامل والله العظيم هذه من شحال هذه وانا سنين هذه سنين وانا مشارك في الجمعيات وكان كاع الجمعيات في المغرب كنمشي لهم Ouais. اي حاجه كنمشي لديك الجمعيه نخدم عمرني ما قلتها شي يقولوها كيصوروها كنمشي لديك الجمعيه هنايا Ouais. جمعيه Ouais. العجله جمعيه نمشي لديور العجزات نمشي لدار الامهات نمشي الحمد للسجون لله. كاع ديال سجون المغرب درت عليهم Ouais. كنمشيو للسجون ندور عليهم نمشي لهنايا نصدقوا في هذاك الشيء عمرني قلتها والناس عارفين اصحاب الجمعيات الا كانوا حاضرين معنا غادي تقول لي شكون اللي كيجي لكم الجمعيات في المغرب كامل غادي يقول لك عبد ربي سعيد مسكين Ouais. ولكن من وصلت كورونا اضطريت باش نقولها باش نقول لهم انا راه دابا غادي نتكفل بالناس ديال تيزنيت Ouais. غنتكفل بالناس انا باش والحاج بلعبوش باش غادي تشجع واحدين نتكفل الاخرين بالناس باش ديال تيزنيت تكفلوا نتوما بشي وحده اخرين آه. باش حتى هما باش تكون ذاك المنافسه عاد آه. تنافسوا ليا الا كانت المنافسه بحال هكا غير تنافس اخويا صح. غير صح. بين لي تنافس آه. راه هادشي اللي بغيت آه. وحنا قلناها فوق آه. باش نوصلوا اما داك الشيء مازال من آه. بعد راه درت العديد ديال بحال هكا راه شتي تصاور حاجات آه. اخرين ودرنا العديد هنا في سيدي رحال ودرت العديد ولكن بغيت المنافسه بحال هكا المنافسه طبعا. كتكون زوينه لان المغرب محتاج محتاج لهذه المنافسه آه. محتاج ما نبقاوش نهضروا تهضر في الخوان الخاوي خليها عندك Ouais. الا كنتي باغي تشمر شمر كنتي غادي تنافس الناس كنتي غادي تشجع واخا ما كنتيش Ouais. غادي دير تسكت اخويا والله يعاوننا بيان يعاونك سور. اش غنقول لك سعيد؟ واحد الاونتر بارونتيز آه. لان آه. ضرينا وخاصنا نخدموا خاصنا نخدموا اكزاكتومون. البلاد الله اكزاكتومون. يشافي سيدنا لان جلاله الملك محمد السادس الله يشافيه لينا ونعاودوا نقولوها الله يشافيه لينا الله يشافيه امين اللهم امين. الوغ اش غادي نقول لك؟ راك سعيد، راك كلاس وصافي. هاي كلاس هاي كلاس وهاي كلاس انا هاي كلاس وكلاس كلاس وهاي كلاس سيدي راك ماشي يا راك محمد هذاك الشعر انا الثاني. كتلبسني المدام هي اللي كتلبسني خوك راه ياك ما تبارك الله عليها. كتلبسنا كدير لنا شي لبسات مزيانين كنكونوا بخير وعلى خير الحمد لله، هذا هو شي البلوز واحد اتشو ولدينا سميحتها اوه تسنى تسنى، اهلا الشامبيون، اهلا اهلا. شوف ولا كيحك انا العينين كيحك انا العينين انا ما بغيتش نهضر عليه تنشوفه، انا دابا شفتو غنقدر دابا نهضر عليه. اي اي على الصورة كي دايرة زيد قربها لي قربها يا لي خويا مزيان شوف، هاو ما غيبانش حيت انا هنا كاين ادغوات، ولكن فوالا كاين هو ضغوط فينيا. لا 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 هذه في كلاس داك ليطوال عند الشيء. الغوث الابراهيمي ليطوال لابسين الستوني انا كنت لاعبين مع واحد الفرقه وجا هو كيتريني كذلك معايا وتبارك الله عليه راه كاين في الاكاديمي الله هنا عند يحفظه. بريمو وكاين في سميتو عند هنايا في الاوداف كاين في كذلك كاين في ليطوال وان شاء الله العسرية عنده تبارك الله صلاح عنده غادي سبيل صباح الخير سعيد اياه تاع وعارفين البير الناس تاع الفيس، تاع البير تاع الفيس. يعني تلفاق آه، تلفيق كاين كيف تكون انا بارك الله سعيد. فيك سهيلة سعيد انا شفت، انا تلاقيت معاكم عائله كامله وداك الشيء، كاين بزاف لا كومبليسيتي تبارك الله، انت والولد. كاينة كاينة هذه زوينة هذه مزيانة هذه ما عندي ما يتساك عندك الصور عندك الباكاج اخويا ايوا كاين مشينا درنا شويه كاين قلبنا الدار وشويه بقششنا درت والله البحث لا وانا ما نقدرش ندير انيماتور لان البحث هذا الشيء تبارك الله عليك سعيد الله يحفظك خويا سعيد تبارك الله فيك لا اختك لا كاين البحث كما قلت لك هذا الكونفينمون الا ما استفدتيش ما تقربتيش من العائله ديالك وداك الشيء غير الحمد كلها الحمد مقسومه على زوج الله يحفظك اختي سهيله الله يكبر بك الحمد شكرا لله. لكم والله الا شكرا لكم انا كان نبين لكم انا ولدي باش نحاول نتواصل معكم باش يكون ذاك الحب لا الحب هو اللي محتاجينه في المغرب الحب الحمد اللي هو لله. اللي محتاجينه باش نكونوا على القرب دائما وتبارك الله عليك خويا مراد واش لانك انت كتوصل لنا هذا الحب بيننا وبين الحمد عائلتنا لله. الحمد لله، هذا واجب، هذا واجب، هذا هو اللي حنا بارك دابا الله فيك في هذا الكونفينمون. انا هادشي ديال الانستغرام كما تنقول الاخوان اللي تبعونا دوبوي 42 حلقه، انا كنت خولة ابو السهل الله على خولة ابو السهل الله ابو السهل لو غران ابو السهل تبارك الله
زعما واحد الانسان انا بلا ما نحتاج نهضر لك عليه اخويا مراد. اه سي لا في ديال سي ابو سهل، سي هي مليانه. هذيك اه انا داكور. ابو السهل، بلا ما نحتاج نقول لك ابو السهل، لو غران ابو السهل اه وي تبارك ان الله غران تامي. صاحبي. عرفتي بو سهل اه بو سهل تيقول لي انت انت ماشي صاحبي، باك هو اللي صاحبي، حيت افكتيفمون عنده علاقه كبيره مع الوالد اه ملي كان في لا الشباب. لا، ابو السهل اخويا راه سي وتبارك الله العائله نصير وداك الشيء، والاولاد ديالو يا خويا مراد، لا تبارك والله الله. العظيم هو نعمه، هو تبارك الله. نعمه، هو تبارك الله. نعمه التربيه، هو الحمد نعمه لله. التربيه، الحمد ونعمه لله. التربيه زعما الحمد لله. بمعنى الكلمه. عرف كيفاش يربي ابو السهل، الله يعطيه الصحه قول لي يا وتحيه سعيد. للاولى. نعم. قول لي d'abord par le sujet. Oui, on en a déjà parlé par le sujet de Maleh. Tu as eu des soucis avec. C'est déjà fait, on en a parlé. آه. Saïd s'est expliqué, il a dit un peu ce que c'était. Ou la justice آه. a tranché en faveur de ان Saïd. شاء الله ان شاء الله يبقى تخونشي ان شاء الله. Alors, شفنا انت وولدك تبارك الله عندكم نفس لا ميم باسيون الكره. واش هو عنده لا باسيون ديال الاغنيه وديال لا ميوزيك؟ اه آه. كنت اه. باش نغني. اش قال لك؟ عرفتي اش قال؟ قال لك اه. ملي كندوي واش كنغني. نو. عرفتي alors شنو هو اه. دابا بزز، عرفتي بالصباح هو بالليل داخل بالليل حنا ابل باغيين نعسو وبارك العلوه ومالي يا أخوان. انا غادي الحلوه انا مخمم قول لي. عرفتي. شوف خلي نسمعوا. نقول لي اشني لا شونسون ديال طون بابا اللي تتغني اللي عزيزه عليك تغنيها. يا راسي قول لي شنو يا شخص كتغني. انا معاك وانا معاك، انا معاك، ديما معاك، انا معاك، انا معاك وانا معاك، انا معاك، ديما معاك. انا انا معاك معاك، انا معاك معاك، انا معاك وديما وديما معاك. معاك. انا انا معاك، معاك انا معاك معاك، انا معاك وديما وديما معاك. معاك. انا انا معاك. معاك. انا معاك ديما مع ايوا. سعيد. الحمد لله. الله يخليكم بعضياتكم مع سعيد فريمون. بارك الله فيك كما قلت اخي. لك هاي هذاك كومبليسيتي. وشوف سبحان الله العظيم. شوف زعما آه. il a pas choisi une autre chanson, une chanson qui آه. veut tout dire. انا معاك. C'est magnifique. بارك الله فيك أخي الكبيرة. أنا c'est معك، أنا معك سيمو، بارك الله فيك. وتا الناس اللي حاضرين معنا، الجمهور اللي كان حاضر الحمد. معنا، الناس اللي واكبونا هنايا كانوا تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحة. آه. كنا فرحانين حنا باش نكونوا حاضرين معاكم، باش هادشي اللي ندوزوا كاين. معاكم هاد الساعة وساعة ونص بارك ساعتين الله فيك سعيد. ميرسي بوكو. رائعة. ميرسي. أخويا مراد المتوكل الحبيب شكرك. العزيز شكرك سعيد. الصديق اللي كنقول لي دائما اجي عندي، باقي ما بغاش يجي عندي، اجي عندي هو تيعرض علي يقول لي لا انت اجي عندي، انا كنقول لي لا انت اجي عندي، باقي نباقي غادي نتلاقاو في الوسط ان شاء الله. مرحبا بك غادي أخويا. on va trouver un moyen. On va trouver un moyen باش مرحبا. الوغ سي مرحبا. محمد بوستاني هنا. اش قال لك سيمو؟ غادي يديك دائما حاضرين معنا في الصيف السي سعيد. المهم طويله لا فراس سيمو. اما سي آه. سعيد ما عندي لا تساق وانسى اخويا سعيد، كنجاوي كلشي فوالا. فوزي ونجي كلشي. المهم كاع الاصدقاء الله يرحم لكم الوالدين، تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحه، منورين منورين منورين. بارك الله فيك سعيد. أنا ما غنشدكش اكثر من هذا الشيء. فريمون سيتي كان سوبر بومون اللي دوزنا انا وياك. مرحبا. كنا متفقين على ساعه، ولكن مع انت كلاس آه. زدتي اكثر من الله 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 ثلاث الله على كلاس، الله على كلاس. اخو كتجي مع البابي وشي كيجينا فوالا بالبابي. فريمون سوبر سوبر. بخير. كي جاك باباك في هاد التصويره هذه تضحك؟ كي جاك؟ تبوغيسة. اي تبوكيسا. واخا سيدي شي لي كومبليمون كيف داير سعيد. وي خويا. تنشكرك. مرحبا. تنقول لك bon courage. وي خويا قال لك حبيبي. on veut voir votre invité dans un live pour faire plus connaissance avec vous. On vous apprécie. Merci beaucoup. ميرسي خويا امين، الله يحفظك Avec, اسيدي. grand plaisir, Inch'Allah. Bien sûr, ان on شاء الله. aura l'occasion. Marhaba, marhaba. Saïd, bien le bonjour, madame. تهلا مرحبا. في الشيف، تهلا في مزيان. وانت لذيذ جو te dis bon courage والله يوفقك. لذيذ. مرحبا. إيه شوف الخواسير بغيت انا لذيذ. نجي. ما تنساوش البيتيزي في الخواسير الا كنتو غديروا لا دوزيام بارتي. صافي كون هادي، غنقولها لطالب، غنقولها قولها لطالب لفارس. كون هادي. قولها صافي لفارس. كون هادي. وقول لي شي نهار ان شاء الله يعرضوا عليا التورناج نبغي نمشي نضحك شويه.
شكرا سيمون. لا لا، غادي تكون معنا، غادي نعطيو لك شي دور حتى اه ولا بدا. فهمتني. مشيت فيها. لا كون عليك، كاين عندك كاس معنا. شكرا شكرا خويا مراد، ميرسي تبارك الله بوكو، عليكم. ميرسي بوكو. عطيك بيانتو. شكرا سهيلة، تشاو. شكرا، بارك الله فيك. تشاو تشاو، الله عمي، يعزك. تشاو تشاو. بارك الله. باي باي. باي بسلامة. باي باي باي. باي باي. فوالا دونك كان معنا سعيد موسكير ايغال à lui-même تبارك الله عليه. On l'a vu, في هذا ومازال طويل c'est-à-dire l'histoire ديالو les chansons les كتاب مازال il y avait avec plaisir Sohail, avec plaisir. Donc on a parfois des occasions باش دابا سعيد c'est vrai que تنعرفوا تنجلسوا تنتلاقاو تنسافروا. هذا هو لا فيلوزوفي ديالي في هاد لي لايف انستغرام سي بارفوا دي مومون اللي تنكونوا عشنا انا والانفيتي ولا بعد المرات ما تنعرفوش كاع مي المهم المومون اللي عشنا تنبغيو اون فو بارطاجي معكم هاد المساله هادي وقيلا تتعرفوا انكور ميو تتعرفوا الشخص حيت شحال من واحد عنده واحد النظره على ان شونتور على ان ارتيست على ان سبورتيف ولكن ملي تيهضر هكذا un live qui change un peu, le choix a été optimal. Bah, merci beaucoup, Simsfé. Oui, c'est gentil. Donc, on va poursuivre d'ailleurs, qui m'a dit qu'on fait les profils. Donc, ne vous inquiétez pas. Les vues ou des chiffres, c'est-à-dire l'émission est enregistrée et les revues. Et après, la mec, ça chauffe. On le fait pour nous faire plaisir, pour vous faire plaisir. En attendant, Inch'Allah, Monsieur Mourad, merci de vous voir comme invité sur un live avec quelqu'un. J'ai été invité à Angoulême 2 fois, une fois par Reda Venice. Une autre fois, j'ai été invité par mon ami Dial Deuxième, Dial Khbar. Voilà, donc, voilà. On veut la deuxième partie avec Amin Birouk. Chauffe, télécharge le téléphone. Wallah, il est madame 4G Meadows. Ça fait. Ah, c'est dit. Eh ben, chauffe, par rapport à la partie avec Amin Birouk, j'étais vraiment agréablement surpris. Alors, باش غير تفكروا السميه ديال لا شين sur la chaîne YouTube ديالي msport.ma, c'était parmi les vidéos qui ont été le plus vraiment le plus, je dis bien le plus vu. حيت ديك الساعه مازال ما كانوش داروا الاخرين ولكن دونك فوالا هذه هي الفوق هنا انا غنديرها هنا. Alors ça, c'était juste. Alors voilà. C'est juste pour vous rappeler c'est-à-dire l'adresse de ma chaîne YouTube msport.ma. C'est le site aussi, c'est le site ديالي. Inch'Allah, très prochainement غنديروا تبع باللغة العربية وغنديروا واحد شي حوايج اخرين اللي je pense, j'espère يعجبوكم. Donc n'hésitez pas à partager pour encourager les invités qui parfois bien sûr moi تيبغيو un peu de visibilité. مرحبا. Alors Saïd, c'est un chanteur chabi souriant. Oui, alors les zouines and Saïd, c'est la simplicité. Bonsoir, tu en es où avec Brahim Seleki? Brahim, j'ai essayé de l'appeler البارح منين كنتو كتبتوها ليا غادي نعاود نعيط ليه mais Brahim, je suis sûr qu'il va pas refuser. Brahim c'est un chic type. ان شاء الله حتى هو غادي يكون معنا وغادي تشوفوا ابراهيم سي تا هو معلامه زعما خصني tu sais quoi vous savez quoi pardon خصني نخدم ليه ماشي غنجيو نعرض عليه الا ما كنتش انا موجد راسي مع ابراهيم ما غنمشيش. Alors bonsoir, merci d'inviter un certain Mamoun Salaj spécial. Mamoun Mamoun صاحبي الله يا ودي جاك بغيل فكرت فيه البارح والله الا فكرت فيه البارح adorable et ça va être super. Coucou, dernièrement, vous avez été élu comme, je me rappelle plus, président des sportifs arabes. Là, en fait, j'ai été élu membre du bureau exécutif de l'Association internationale de la presse sportive. Et je suis vice-président de la section africaine de cette même association internationale. Et également vice-président de l'AMPS, l'Association marocaine de la presse sportive. Tu nous as toujours pas dit la surprise. Ah, Majid, بقى دوخني سير خرج ورجع وتقول لي tu nous as pas dit la surprise. شفتك غبرتي ما كاينش ما نقولش لك لا سوربريز ما نقولش لك
La simplicité de Saïd m'a vraiment marqué dans ce live, franchement. C'est des fidèles, parmi les fidèles les lives, ouais, effectivement. Ah, شوف اش غادي نقول لكم parfois on peut avoir des préjugés على الناس. C'est normal, c'est tout à fait normal. Le physique, la façon de parler, ولا بزاف. ولكن il faut toujours prendre le temps de connaître une personne. وديك الساعة on peut se faire un jugement. Mais de loin, ولا شفتو غير هذا Fakir, si possible, voilà son compte, Insta, Mohamed Fakir officiel. Oui, oui. Alors, quand واحد محاولة, donc on va voir. Par contre, اللي كنت vraiment بغيت نعرض عليه parce que هو traîne derrière une grande expérience هو حرمة الله. حرمة الله سي حتى هو واحد المعلمة ديال الفوت et sincèrement. Je serais vraiment ravi et honoré de l'avoir حتى هو معنا في هاد لي لايف. Je suis sûr que انتم غتستمتعوا من c'est-à-dire l'expérience ديال حرمة الله parce que c'est quelque chose. Alors, je vais juste vous rappeler l'invité اللي معنا غدا. Alors, غدا شكون اللي غيكون معنا وديجا alors c'est difficile قال لك pour حرمة الله c'est difficile ما تخافش انا نصيفط لي موسكير مراد essayez d'avoir عبد الرزاق حمد الله alors حمد الله والدراري اللي تلعبوا في الجولف كاين مانعين عليهم باغيتي لي لايف باسكو شكون في الدراري اللي جاتو اون اموند من عند فرقتو حيت كانوا لاعبين ودونك منعوا لهم لي لايف بوش راح يجي on a déjà envoyé l'invitation تنتسناوها حرمة الله c'est un très bon choix merci طارق merci le grand حرمة الله effectivement الدكتور حسن حرمة الله مظلوم في وطنه المهم صدق هو اللي غيقدر يقول لنا شنو سكيل بونس سي فري كو سي زعما سي اون كومبيتونس اللي كان يستافد منها اكثر من هادشي يقدر يستافد منها البلاد تستافد منها المغرب. غدا غتكون معنا اسيا زهير الوغ غاردين انترناسيونال لعبت في ليكيب ناسيونال وتلعب دونك سي اون جوز بروفيسيونيل وغادي تكون معنا حتى هي دونك كيما قلت لكم مره ان joueur مره اون سبورتيف et inchallah comme ça on fait connaissance et on ouvre un peu ces lives. On vient voir Saïs avec toi. Saïs واش سايس ولا حرمة الله grand monsieur oui effectivement بودربالة oui الله يا ولدي شوف حرمة الله انتم جو بونس الا قلبتوا في انستغرام راه غتلقاوه قولوا ليه Renard je l'ai vu je pense qu'il est passé Daz Romain Saïs oui Idrissi exactement oui un très très bon joueur اللي تنحترم بزاف وعنده كلمته وعنده il s'est imposé في l'équipe nationale. Alors bonne soirée à tout le monde. سهيل واش غادا ولا يلا جيتي جاوبيني دابا باش نعرف. alors بودربالة زيد كي دوتر En tout cas, اليوم فريمون دوزنا واحد سواري زوينه مع خويا سعيد موسكير. راكم شفتوا فيصل حتى هو داز راه كاينه سي انجستري vous pouvez ça fait plaisir d'avoir la gente féminine bien sûr ولميا تنتسنى في لو جروب ديال التنس j'ai essayé de joindre Arazi ça ما شفتش التليفون دونك لميا si tu peux t'occuper بهذا لو دوسي هذا ديال التنس انا تعطيك كارت بلانش يلا اتصلي اللي قدرتي تتصلي به باش نهضروا على هادشي ونهضروا على الكومبلكس امال ونهضروا على بزاف. ميرسي à vous كريم بنزيما الى بغا مرحبا. الوغ غير نوريكم كلك فوتو اللي دوزنا اليوم ديال مون امي سعيد موسكير. ها هو هنا مع لي زامي ديالو. ها هو هنا لا فيدا في سون البوم. هنا مع الميمه ديالو. هنا quand il était tout jeune راه قال لك هو اللي على اليسار وقال لك ادميري لو مايو راه هو اللي قالها فيصل امين قدور. سي فري كو تو سوبورت اس سي سي ام وي بيان سور. انت ما عرفتيش هاد القضيه. انا راه لعبت في
في كاتيجوري ديال لي جون ديال الشباب المحمديه، وانا ولد المحمديه والاب ديالي كان رئيس فريق الشباب المحمديه. مع من فريق الشباب المحمديه دات championnat. Oh, bien sûr, on a été supporter du Shabab avant et après. ملي كان الحاج ايتمنى حتى هو، وما كانت les finales de Coupe du Trône. Donc, c'est une grande famille, alhamdoulilah, et je suis vraiment très content que le Shabab revienne au premier plan. Inch'Allah, يطلعوا للبريمير ديفيزيون ونشوف عاوتاني واحد دو تري تري بون ماتش هنا في ستاد بشير. Mais en tout cas, bravo à toute l'équipe qui travaille sur le Shabab. وحنا معاهم bien sûr avec Faisal Amin Qaddour. Oui, c'est l'heure de dodo, bonne nuit. Souhaila, allez. Dodo, Siri, dodo. Dodo, l'Andak, merci d'avoir veillé. Vous avez été élu pour le poste d'un José Paris, j'étais vraiment très fier parce que vous êtes quelqu'un de spécial et travailleur et surtout honnête. Merci beaucoup, Amin, merci pour le compliment. Et voilà, شوف غادي نقول لك واحد الحاجه، نحيدو بعداك على الفوتو. Il faut être passionné. ديما تنقولها ونعاودها. Il faut être passionné par ce que vous faites. يكونوا لي زوبستاكل، راه تنشوفوا غير لي لايف اللي دوزنا، شوف شحال تبارك الله ديال لي سبورتيف كون جاي يوقف في هذاك المومون فاش لقى لو بروميير اوبستاكل كون راه نوري با كونو لا c'est-à-dire la gloire ولا هذيك لا في، surtout هذيك لا في. il faut foncer, il faut aller de l'avant. parfois غتكون الطريق صعيبه، parfois غيكونوا دي زامبوش، parfois غيكونوا الناس اللي غيشجعوكم اللي غيكونوا بزاف، parfois غيكونوا الناس اللي غيدقدقوكم وغيكونوا قلال. faut pas se laisser abattre et bon courage. Amine Tirzaoui, il a une belle histoire à raconter. Oui, effectivement, Amine معمر دار. Alors اليوم كان معنا mon ami commentaire ديالك سعد. وي غتقول لي جو زيد بشويه عليك. شوف اش دار هنا هاد السي سعيد موسكيرة، ما ساهلش. شوف اش دار. شوف الله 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 الله، وقال لك صيفط لي هاد التصويره. الوغ هذا نزها بدوان. وي مع sa maman, مع هشام خليفي داودي. alors هنا voilà on a eu tout vu. عند بقات لي واقيلا كيس كنا با في وي سالا تاع هادي. هو هنا ولا surfeur. et surtout on a terminé avec Saïd وولدو، الله يخليه ليه والله يخليه ليه sa petite famille. Et j'aime bien l'implication ديال هاد الدري هذا، j'aime bien l'implication sociale. تيخدم مزيان. Alors, Nzabidouane, comme l'histoire d'Ahensal hier. Oui, c'était magnifique. Ahensal m'a promis de venir me la deuxième partie. Adam Aziz, salut Mourad, comment vas-tu? C'est Adam Azizi, je suis ton fan. J'espère que tu m'acceptes sur Instagram. Marhaba, Allah yaoudi. On accepte tout le monde. Mais Andy, j'ai pas de problème. Mourad, vous avez commenté en français et quelquefois en anglais, je pense. Alors non, jamais en anglais. بالعربيه الدارجه جربت واحد الوقت. voilà, وفرنساويه bien sûr. En anglais non, en anglais pour m'amuser بعض المرات. en italien oui, en italien تنقشب بعض المرات. Puis sport, ils ne t'ont jamais contacté, je vous vois bien présenter une émission là-bas. ouais, on va faire quelque chose dans ce sens. ولكن بلا ما نمشيو ليه، غنبقاو غير هنا وغنديروا شي حاجه في الديجيتال، شي حاجه زوينه. دابا الحمد لله كاين لي مويان، كاين بزاف المسائل اللي خفافو، ما بقاش داك لي مويان ثقال بزاف باش ديروا اون ايميسيون. نديروا في حاجه في ديجيتال ونديروا بالطاليانيه. بوناسيرا توتي benvenuti con noi stasera in Mohammedia per la grande partita di calcio fra l'Inter del Milan e Milan AC. كي جيتكم زيد. بونجور سي مراد، ça va bien الحمد لله. سعيد زادوق داز معايا، داز معايا عزيز داودة، يوسف حجي، لينو باكو، عز الدين عمارة. لو بروميي اللي كان هو ناصر لارغيت، وناصر لارغيت قالت لي كوراج ميرسي. حاضر. لا فوزي اش غادي نقول لك، غراس توا لي سوان ديال اليوم غنسيني كاع. وقيله اتصلت بي واحد الفرقه قالت لي واش تسيني، قلت لهم بون نشوف مع الكيني ديالي فوزيه مونجي. دونك الا كنتو في دو كوتي د عين سبع سيروا عند هاد السيده هادي la classe. N'oubliez pas, Simorad, bientôt les 10 000 personnes sur Instagram, il faut faire la fête. Aïe, 10 000? Non, monsieur. Non, mais c'est. Ouais, tiens.
سي فري كو ما تنحسبش، ولكن واقيلا قررت يعني جو سوي 6000 et quelques. يلا نديروها غدا ان شاء الله، الا وصلت ل 10000 اون في لا فيت. Alors, sicuramente che sarà una bella cosa. Ah, Amina, anche tu parli italiano, benissimo. Allora, come trovi il mio commentario? Con il mio amico Lino, possiamo fare qualcosa, no? واخويا مراد raconte-nous ton sentiment du match Maroc. الله اكبر، انا كنت تماك بغيت نعرف لو سونتيمون دي جون ديك الوقت. يا خويا سعد ولولو، سي با ايفيدون داك الماتش هذاك. دابا كنا بعداك انا وواحد لو كونفرير ديالي في هذيك لاسوسياسيون انترناسيونال، كنت جالس حداه. منين يلاه درنا درت ليه شكون درت ليه 2-1. وغمصور معايا، بغيت تصور معايا وانا ندير ليه 2-1 زعما كنربحو. اش غنقول لكم، ديك التصويره بقات يصيفطها ليا حتى كنبكي. سي دوماج. انا جو بونس كون غاتي هذاك لو بروميير ماتش. سي بيان دوماج. ما اون مال نيغوسيي هذاك الماتش هذا. سي هذيك لامبيونس والمغاربه اللي كانوا تما كاملين وراه هذاك الشيء اش غادي نقول لك. سيتي شي حاجه. Tu as des problèmes avec l'ancien président du Shabab Mustafa? Non, non, jamais. انا لا لا الحاج زياد لعبت مع الكره كاع، ماشي مع نور الدين، مع الحاج مصطفى. لا جامي. وقيلا مع شي واحد اخر انا عرفتك على من تتهضر. لا الدراري كلهم خوتي، ما كاينش هادشي. هاد الدراري ديال الشباب القدام ولا الجداد. الله يصلح عليك. Quand je me rappelle encore de votre phrase du match Maroc-Algérie, but de Hadji, commentaire, c'est fabuleux ce qu'on est en train de vivre ici. Ah oui. خصكم هذاك الماتش هذاك، غير هذاك الماتش فيلم. لا فيغيتي تقال فيلم هذاك الماتش. مي بون، كل واحد تيدوز حقه وتيبقاو هاد لي مومون هادو تيبقاو. ولكن انا في ذاك الوقت شوف شحال 2004 داكشي علاش نقول لكم فيفي فوتر مومون. ما نعطيكمش دروس، نتوما راكم كل واحد عايش لافي ديالو، ولكن ملي تتعيش داك اللحظه تتعيش الخدمه ديالك افيك بوكو دو باسيون. شكون اللي قال في 2004 وحنا في 2020 في جانفي في واحد المطار في ايطالي وقفني واحد السيد 2020 وقفني قال لي السي مراد ما عمري ما ننسى واحد لافراز قلت لي قول انا راه عارف شنو قال لي هاد القضيه اللي قلتي انت في 2020. انا ملي قلتها في 2004 انا سيغ لو مومون خرجت من القلب وبقات غادا مع الوقت. Bonne nuit. Je me rappelle aussi de ton commentaire lors du match sur 2M Liverpool AC Milan. Oui. Oh سعد هذاك لو ماتش قلت لك درناه صدق ملي كانت 2M زعما كتدوز لي غران ماتش. مشينا درنا لا فينال في اسطنبول. الوغ شكري علاوي وعبد الرحيم بوحديوي مشى تكلف بلا كاميرا اي لو سون اي موا. دونك وصلنا لتماك، وكما قلت لكم شكري كان بيان سور برونشي فوتبول ايطاليان. انا كانت عزيزه ليفربول. قلت لي شكري غادي دير انت غادي دير ميلان سي وانا غندير ليفربول. ونا كري واحد الحماس. سيتي مانيفيك. Voilà, mon frère travaille toujours. Ah, non, oui, c'est mon petit frère, Anis, mon gros frère. C'est mon gros frère Anis. Ah, il est magnifique. Tabarakallah, il fait un très très bon travail. Je suis vraiment fier de lui. Bravo. Comme de tous mes frères et sœurs, كلهم tabarakallah عليهم. Et bien sûr, toute la famille. Je vous ai vu à Saint-Pétersbourg et je suis venu vous saluer. Idrissi. Merci beaucoup. En tout cas, c'était un plaisir à Saint-Pétersbourg. C'était magnifique. بيني وبينك واش بالليل ولا بالنهار تلاقينا؟ حيت تماك ما كاينش الليل في سان بيترسبورغ. كاين كوا عقلت على هذاك ليبوك دو لا ليغ دي شامبيون دوزيام. دابا دوزيام نا ميم با البيدجي بور هي. وشوف دابا غنقول لك واحد القضيه على البيدجي. دابا فين سي با لا فوت حقيقه، ماشي لا فوت ا دوزيام. لا فوت دابا اللي باعوا لي دغوا لهاد ديتونتور اللي هي بون كلشي تعرفها. هادوك بحال ملي كان كانال بلوس انا جو مسوفيان ولا تيشريو لي دغوا تيخليو البلدان بحال المغرب تيخليو لهم واحد دي بتيت سوليوشن. بحال دابا تيقولوا لهم بون حنا غندوزو 6 ديال لي ماتش غنعطيوكم ماتش غدوزو. حنا غندوزو لقطات ديال الشامبيونا غنعطيوكم نتوما لقطات ولكن 24 اور من بعد.
غادي فهمتي كان واحد لي فاسيليتي باش كلشي يستافد من هذاك دابا نو دابا منين ايماجيني ان ماتش ديال الكره ديال الكوب دافريك تيسوى مليار. بالله عليك حنا مليار واش ما عندناش ما عندنا ما نديرو بهذا معاك avec tout l'amour qu'on peut avoir pour le football sincèrement. Est-ce que un milliard par match وما كاين جامي ما مفكينش تيقول لك هادشي اللي كاين ولا صافي سي بحال هكاك. سي كوم سا. كي كوكو اهلا الضحك tout le monde t'apprécie. Alan وي خويا با شوف dans la vie غتلقى الناس اللي qui t'apprécient d'autres qui ne t'apprécient pas la vie est ainsi faite donc il faut pas être chagriné de temps en temps ولا شي واحد تقول لك انا ما تحملك كاع mais bon ça passe. Saint-Pétersbourg la beauté خويا وي سي مانيفيك هذيك لا روسي. انا اكرم سلم على باباك ما بقاش تعطل يلاه جاي تقول لي دوخني بونسوار طونطون. Alors Anis, si t'es avec nous Marlène, Anis Seda, trop gentil, tabarakallah. Ouais, alhamdoulilah. Coucou de Chicago, Sarah Ali Idrissi. Hello, how are you? I hope you're fine and everything is quiet over there. J'espère que... J'ai appris malheureusement واحد اليوم on me l'a dit واحد le décédé ديال un ami كنت محمدية سعيد مجات décédé هذه 2 mois كريس كاردياك وما كانش في اخباري دونك الا كان شي واحد من العائله ديالو ولا تيتفرج ولا هذا سانسير كوندوليونس. محمد امين دو مي ريسبي مسيو مراد مي اونيتمون on n'a pas les moyens ni les compétences pour rentabiliser les autres ils sont très شوف راه هذوك راه ما عندهمش. انا نقول لك واحد القضيه امين il n'y a pas de logique commerciale فهمتي غنشري خاصني le plus important نكون انا اللي تندوز هذا هو اللي il n'y a pas de logique commerciale c'est un fonds ouvert c'est-à-dire c'est open fund donc ça englobe des milliards. Ouais, s'ils rentrent dans leurs frais ou non, ça c'est une autre question et sincèrement je me la pose très souvent mais en tout cas le mec ما تقدرش tu ne peux pas ما تقدرش le mec واخا تبغي دير واخا une chaîne تبغي تشري c'est vrai que bon le mec situation financière مره شويه مازال ما كاينش ولكن سي moi je trouve illogique. انا تنستع الكره ولكن يجي واحد يجي يقول لي غتشري ماتش ديال الكره بمليار اسمح لي عندنا بزاف د الحوايج ما يدار بمليار وهاد لا كريز ديال الكوفيد اكدت لنا هادشي. اللي ما عرفك خسرك وي فوزيه اللي ما عرفك خسرك. Vous êtes maintenant responsable de communication. Non, je ne suis plus. Si oui, je veux des détails sur l'équipe nationale des matchs. Je ne suis plus SAD. J'ai démissionné le mois de février pour des raisons d'ordre personnel et familial. Donc j'ai fait 6 mois و الحمد لله غيجي شي واحد اخر عاوتاني وغادي يكمل الخدمه. Everything is good. Ça c'est Sarah. Everything is good. الحمد لله والحمد لله. هادشي اللي بغينا. La famille, الله يرحمها ويغفر لها الله أعلى الله oui effectivement الله يرحمها. Parle-nous de ton passage avec Rahid, qu'est-ce que tu penses? Alors je vais vous dire avec le monsieur je le respecte énormément. Wahid Alilozic c'est un monsieur والله إلا نقول لكم واحد القضية c'est un monsieur اللي باغي يدير vraiment quelque chose de très grand مع l'équipe nationale اللي باغي يخدم وعنده واحد صديق واحد بروفيسيوناليزم انكرويابل ما عندوش مع الغش. هذا غير كنتي غتجي وتفلى عليه وسميتو نو شتي داك عنده بعداك واحد صديق difficulté à s'exprimer plus ou moins en français ولا شي ولكن داك كيكم قلنا tout à l'heure ما faut pas prendre avoir de préjugés على الناس. هو c'est un chic type. C'est un monsieur qui veut travailler, il faut lui faire confiance. Sincèrement, il faut lui faire confiance. Et je pense que d'abord, de l'équipe nationale, parce que c'est vrai que c'est pas le même style qu'Hervé Renard. ولكن بداو تعرفوا. أنا je vous demande vraiment d'encourager l'équipe du Maroc parce que Inch'Allah غادي Mourad Birouk parmi les élèves de Lino. Ouais, on a passé de bons moments avec Lino. Allah yaoudi. Ouais, l'expérience de Lino, grande expérience. Et on a tous profité de son vécu. Croyez-moi, ils savent bien comment les rentabiliser, c'est fou. Amin, oui, je crois. Radio Mars a besoin de toi, moi. Ouais, de toute façon, Radio Mars, je suis chez mes amis, il n'y a pas de souci. Inch'Allah, on va reprendre. La fédération,
je ne pouvais pas être là et là. Donc, ouais, ça va reprendre avec grand plaisir. D'ailleurs, alhamdoulilah, tout va bien avec Drari, que ce soit Hicham Khlifi, on était en contact l'autre fois. Donc, ou le Drari Kamli, chez l'équipe avec l'équipe de la rédaction, ou les réalisateurs, alhamdoulilah, ils sont très très bien, ou vraiment bravo pour ce qu'ils font. Alors, non, fierté, masha'Allah, barakallahu fik. Najm, t'as dit zigzag. Je te suis. Est-ce que tu as trouvé les choses huilées autour de la sélection ou le contraire? C'est-à-dire quand il y a l'arrivée d'un nouvel entraîneur, c'est normal, في même شيء تلقى des c'est pas les mêmes mécanismes. نقول لك واحد القضيه par exemple هذه غنقولها لكم هذه bon je vais vous le dire parce que باش تعرفوا واحد القضيه. première réunion اللي عندي مع l'équipe مع اللي عندنا لو ستاف كله اللي غيتقدم لو ستاف وهذا انا تعلمت قالوا لي كانوا هما في البالميري وعلموني معطل واحد السيد علمني معطل. Et donc, ce qui fait que quand on a le rendez-vous مع 6 وانا في المدينه في مراكش premier rendez-vous de présentation. كل واحد هذا الميدسان هذا حتى هو ما كانش عنده ليكيب يلاه اتجه لنا عاد الى يطوفي سون ليكيب. Donc première قالوا لي راه فوالا راه 6 انا بقيت نتسنى. المهم جيت نجري لونسي دايوغ تهلا فيا رادار في هذاك النهار من سونتر فيل البالميري. درت في مراكش درت واقيلا شي 20 مينوت. وصلت مع 6 قل دقيقه هما ديجا داخلين وانا جاي داخل يلا غندخل ويدير لي من الباب. ميرسي اون سو فوا ابري زعما سير بدل ساعه اخرى. بروميير نقول لكم والله الا ما كذب عليكم لا بروميير انا جو دي بروميير ريونيون ديال لو ستاف. او بون المهم ابري عاد فهم علاش جو اكسبليكي وفهم علاش تسالاو راه ما دخلتش تسالاو عاد دخلت وديك الساعه il a compris pourquoi. J'ai vu que tu as quitté pour des problèmes familiaux. Non, pas pour des raisons familiales, pas pour des problèmes, pas de problème. Alhamdoulilah. Non. Je me dis, pensez-vous que le Maroc a bien géré cette crise sanitaire? Moi, je crois que oui, sincèrement. L'histoire du déconfinement, je pense que كل واحد تيبغي chacun veut s'assurer que le qadia est maîtrisable avant de انتم شفتوا بعدا هاد لي ريجيون دابا المسائل au niveau ديال لي والي لي تروك. Ouais, c'est vrai que chaque ville ou chaque région a les spécificités d'elle. Mais je pense que dans l'ensemble, alhamdoulilah, le Maroc a bien géré la situation. Vécu de Lino, شوف لينو راه كاين عندي واحد l'enregistrement ديال الحلقه اللي دازت غادي تعرفوا لينو parce que c'est longue histoire. Hervé est devenu très copain avec les joueurs, que penses-tu? Oui, c'est une méthode de travail, effectivement, méthode de travail. On voit qu'il est un peu, ça هو معاهم في le même mood, ok. ولكن quand il fallait travailler, il travaillait, mais c'était une autre façon de travailler, rien à voir avec واحد تا هو راه فيه الضحك والتقشى بزاف. How are we holding up, brother? This year is being historical with all measures. Hopefully, we learn a big lesson through these difficult periods. Yes. Tout à fait raison. On a appris beaucoup de choses. في le confinement. MB Rider, أهلا. أجي واش هذه واش السلام ولا غادي بحالاتك؟ Elle a fait des mots-là. Désolé, je n'ai pas suivi. Non, alors, je vais le dire. قال غنديرها شي statut. Non, j'ai fait 6 mois avec la Fédé en tant qu'attaché de presse. Au début, à l'équipe nationale. Après, j'ai assisté un peu au Jeune, من بعد دزت la ligue professionnelle, درت un peu le tour. Et voilà, et كنت غادي نكمل الساعة قلت لكم pour des raisons personnelles et familiales, je ne pouvais pas être à temps plein مع la fédération. C'est-à-dire كنت نقدر نجي ما نجيش, je m'absente وداك الشيء. Donc, j'ai préféré l'annoncer clairement à la Fédé et dire que je ne pourrais pas plus être disponible à 100% parce que خاص شي واحد يكون disponible vraiment ويكون في الرباط. ومهم انا comme j'habite Mohammedia, c'est difficile aussi pour moi de m'installer à Rabat ou de faire la navette tous les jours. هذيك الساعه مازال ما كانش التيلي ترافاي ولكن المهم voilà, c'est une très bonne expérience.
تعرفت بها بزاف بزاف ديال الناس، تعرفت بها الناس اللي ما تيبانوش بزاف، اللي ما تيكونوش صدر فيزيبل، وتيكونوا خدامين وتيديروا ان ترافاي روماركابل. j'ai aussi connu le président, شفت سمقروف، شفت بزاف بزاف ديال الناس. دونك الحمد لله انا je regrette pas, sincèrement je regrette pas. Le tennis au Maroc, un dossier. On va faire un dossier ديال هاد القضيه ديال التنس، باسكو هادي ما قريت شي حوايج بون مهم شويه زعما اللي ماشي هما هادو. Ou pour avoir les tenants et les aboutissants, انا je suis d'avis d'avoir بزاف ديال les avis، ماشي الواحد يفيق واحد الصباح يبدا ياخذ واحد la direction sans avoir un autre avis. هذه alors franchement le fait de savoir un plat de sushi avec le câble temps ou le meilleur buteur au monde avec des problèmes, ne pas intervenir, ça reste un grand point d'interrogation. Alors le fait de savourer un plat de sushi avec le capitaine, le temps le meilleur buteur au monde avec des problèmes, ça reste un grand point. Oui effectivement كانت هذاك الوقت كان un grand problème. On doit se refaire un live tennis. Oui, on va le faire. Alors, قلت لي ماشي un dossier خلاص une saga. Oui. Remonter avec Bellamine, Inch'Allah. Ouais, bien sûr. Un spécial complexe ML, oui. Alors là, avec le complexe, hein, que vraiment, on a passé la deuxième, on a passé, moi particulièrement, 12, on a fait des moments incroyables. بدينا منين كان يلا دوك les estrades كانوا فيهم الخشب، ومن بعد on a grandi le trophée Hassan 2, le complexe ML et deuxième en même temps. Donc ce qui fait à la fin qu'un super beau produit à l'antenne، كان الناس موتيفي، كانوا les résultats، كان بزاف بزاف مسائل. ايوا اش غادي نقول لكم، المهم j'espère que les choses vont changer، que هذا الكومبلكس يرجع كما كان. وهذا الخدمه ديال لي زيلو، خاصهم vraiment ils doivent prendre conscience بان un endroit comme ça c'est fait d'abord pour les jeunes, pour le sport, pour les enfants de nos enfants, et c'est dommage. Effectivement donc BIO, oui, c'est pour ça que bon ça doit chauffe. Un travail journalistique, je le conçois comme ce que ça doit être un travail journalistique, c'est-à-dire tu peux faire une enquête, tu peux avoir des avis, mais il faut monter un dossier complet avant d'écrire ou là, avant de dire ou là. Alors, vous êtes à présent pour nous ici dans au moins il y a de l'échange et surtout on apprend beaucoup de choses nouvelles pour les invités. Merci beaucoup Simon, barakallahu fik. Ouais, alhamdoulilah, dakchi. Et ça m'a donné des idées. Alors la vérité de قال كنت عاوتاني une fois j'étais très hésitant pour faire ou ne pas faire هادشي ديال Instagram, mais après ça m'a donné des idées pour la suite et hop là, et Inch'Allah vous allez voir. Ainaoui comme invité. Ainaoui n'est pas intéressé, il n'est pas très réseaux sociaux. Arazi, une fois que je vais réussir à le joindre, Inch'Allah. Amine SVP, on veut voir. Ah oui. شوف هاد القضيه دي فوق جو نوت، باسكو شاك جور تنقول تنبغي نعيط للدار كبير والدار مانيفيك. خصني قيده الله يخليك لما صيفطني فكرني بار ميساج. زيناوي بارتي افيك فو مجيد. سي دوماج. شوف راه نقول لك زعما سي سبيسيال، سي فريمون تري سبيسيال، باسكو دابا لي مويان كاينين، لي زوم كاينين، خاص تنقول لك لا غرينتا عند لي جوار اللي بانت لي شويه ناقصه، ولكن il faut s'asseoir. انا قلتها لذاك النهار لي جون اللي كانوا معايا، il faut s'asseoir، il faut être une force de proposition. même الناس اللي ما متفقينش مع شي حوايج يجلسوا ils se unissent ويديروا des propositions et ils les présentent et ils vont voir. Je pense pas que le président ou là le comité ou là هذا ما يبغيوش يستقبلوهم pour le bien du tennis. Je pense pas, sincèrement je pense pas. il faut être force de proposition وتجيب des idées جداد. نجم les élus sont notre image, les gens qui boycottent. Ouais, effectivement. Bourad, Torino, tutto bene, ça va, alhamdoulilah. بقات لنا 50 secondes, le temps de vous dire merci beaucoup. On va se revoir demain كما قلت لكم مع اسيا gardien de but international. هي غتعاود لنا القصه ديالها، و je compte sur vous pour être avec nous et pour l'encourager et encourager
toutes les femmes et les filles qui font du sport. Tabarakallah alaykoum. Akram, je fais avec grand plaisir ces Morad. Après le live, Inch'Allah, je vous envoie un rappel. Merci Amin. Merci à tous. Buonanotte. Ciao.